آه، كتير جدا راسلوني الفترة اللي فاتت وعايزين المحاضرات فولي ان انجلش. يعني ايه رأي حضراتكم في هذا الأمر؟ عايزينه فولي ان انجلش. ناس كتير يعني زملائنا آه، اللي بره في أوروبا، وفي ناس من الهند وباكستان عايزين الموضوع فول ان انجلش. طيب أنا وعدتهم إن أنا هحاول من خلال الويبينار ده. هو المفروض ان احنا دراستنا بالانجلش يا جماعه. المفروض ان انا لو هستمع لمحاضره بالانجلش يبقى ما فيش فيه مشكله. فانا هحاول ان احنا نعملها فرانكو اراب النهارده باذن الله، يعني شويه كده وشويه كده. طيب انا بس هظبط الاعدادات لان كل مره بقعد اتوه كده. ف بسم الله الرحمن الرحيم. Today lecture will be about clinical cases و very important idea today اللي هي tiny lesions. مم. يا ترى لما بيجي لكم حالة فيها، نقولها بالانجلش ازاي دي بالعربي، فيها فسافيس، حبوب صغيرة جدا، حبوب دقيقة جدا، تصرفك هيبقى معاها ازاي وهتفكر في ايه؟ آه هو ده محور النهارده. فعلشان كده انا لما جيت عملت الليكتشر سميتها كده tiny lesions، وهنعمل برين ستورمينج على real cases. These cases come to my clinic complaining from tiny lesions. هنشوف. وانا بقلب كده لقيت being small isn't so bad after all. مش معنى انك صغير انك ما يبقاش ليك اهمية. دي التيك هوم مسج النهارده. على فكرة ده كتاب حواديت وكتاب تلوين للأطفال ورسم. آه الناس بس اللي بترسم، في ناس بترسم على المحاضرة دلوقتي، فأنا هحاول أوقف الرسم ده. أهو تمام. يبقى لما يجي لك إصابة صغننة صغيرة لا تستهين بيها، أحيانا بيكون وراها حاجات كتير. هو ده التيك هوم مسج من محاضرة النهاردة. في الحقيقة أنا كنت النهاردة عايز أعرض كلينيكال كيسز، فالحالات اللي بعرضها جت في بالي فكرة الله، طب ما نحط الكلينيكال ميميكرز بتاعتها، وكلها حالات أنا تعرضت لها. يعني الحالات اللي هنعرضها النهاردة هي كلها حالات عيادة أنا تعرضت لها. طيب كيس نمبر 1. 16 years old boy presented by itching in his body of gradual onset for 8 months. انتوا شايفين حاجة في الكلينيكال ده؟ يعني في كلينيكال واضح ولا مش واضح؟ طيب قبل ما تشخص we never diagnose by conclusion. We never rush diagnosis. We have to describe first what we see. After description, you have to think in the entities with the similar clinical description. بعدين الكلوز تيجي علشان في الآخر تعمل final conclusion. هو ده طريقة التفكير. طيب دي 16 سنة الطفل ده جالي، أو هذا اليانج مان يعني جالي بالاشكال دي. يا ترى احنا شايفين ايه؟ ايه ده؟ حد على الشات يبتدي يوصف. في ناس برضو بتراش دايجنوزس والناس بتقول ملياريا. ملياريا ازاي؟ اوصف. في ناس بدأت توصف تقول لك تايني وايت بابيول، ده حتى من اسم المحاضرة from the name of the lecture tiny lesions. طيب ماشي.
وفي سكيلز، في ناس قالت سكيلز. طب بص كده، this is another photo. clinical description. بص هيصة. اللي قال لك tiny papules. اوكي. which color؟ which papule؟ البابيولز دي نقدر نقول discrete papules ولا coalesced together؟ كل ده مهم، كل ده توصيف. يبقى من خلال الصورة اللي قدامي دي، ده coalescent papules؟ حرام عليكم، ده coalescent papules؟ لا طبعا دي مش coalescent او hardly coalescent، ده discrete. يبقى اللي بيوصف discrete ده شاطر، ده عنده الكلينيشن اي، صح. يبقى واحد يقول لك في discrete papules ونقدر نقول مونومورفيك. مونومورفيك كله شبه بعضه، والبابيولز دي لونها ايه؟ وايتش، او نقدر نقول شايني بابيولز. والسيرفيس بتاعها سكيلي ولا سموث؟ سكيلي اور سموث، ممكن نختلف انا وانت. كل ده كلينيكال ديسكريبشن. موجود فين؟ ديستريبيوشن موجود في الترانك، موجود في الشولدرز، موجود في الابر ليمب، وموجود كمان في اللور ليمب. الكونفيجوريشن يعني البابيولز دي have special configuration، يعني configured in linear pattern مثلا، ولا configured in rosette، ولا configured into coalesced together وعامله بليك، ولا هي discrete و disseminated. كل ده clinical description. انا ما جبتش يمة التشخيص على الاطلاق. وانسى السيمتوماتولوجي دلوقتي، برضو الناس اللي بتسال هي بتهرش في ايه، مش مهم، ركز. انت كلينيشن، you have to get those close upon clinical description. upon clinical description. طيب بص كده على البيكتشر دي. minute discrete دي مش coalescent، discrete papules وشايني او whitish. في question مهم قوي، is it follicular ولا non follicular، ولا follicular و non follicular together؟ ده مهم. with the naked eyes you answer the question. بسأل حضراتكم بعينيك المجردة you can answer this question. هي follicular papule ولا not follicular؟ بعينك صعبة، محتاج magnifying lens أو dermoscopy، صح كده؟ طيب ده الباك. to this level you can put a diagnosis, a confident diagnosis، ولا at least you put a list of differential diagnoses. ايوه رينات كاتبه اهو. كيرلس ديسيز، لايكن نيتيدس، لايكن سباينولوزس، دريف. تتفقوا مع ريناد ده كيرلس ديسيز؟ لا ده مش كيرلس، ده الكيرلس بيبقى فيها كريتر لايك هول في السنتر بتاع البابيول، وبتبقى اكسكورييتد بابيولز، وبتبقى موجوده في الليجز، في الاكستنسورز بتاعت اللور ليمب مينلي. يبقى ما احطش كيرلس خالص. طب هل ده دريف؟ هل دي فوليكولر بابيولز واتشي وموجوده مينلي في الترانك في تاند ميل؟ هل ده الكلينيكال ديسكريبشن عشان اقول ده دريف؟ لا. هل ده لايكن نيتيدس، ماينيوت بابيولز وشايني وموجوده في اي حته؟ ممكن. هل ده لايكن سباينولوزس، البابيولز اللي مش بتكو اليس توجذر ممكن تبقى لايكن سباينولوزس؟ يعني صعبه شويه، بس عاده بتبقى على الاقل في common plaque، وهي بتبقى studied with follicular spine like lesion. يبقى الليسته اللي حطيتها ريناد اوعى ترص، اوعى ترص.
الديفرنشال دايجنوزس مش هدفه راس. ديفرنشال دايجنوزس الحاجه فعلا اللي ممكن تبقى دي او دي، ما تعرفش تفرق بينهم. يعني ما تعرفش تفرق بينهم. يعني اللي يقول لي كيراتوزس بايلاريز ممكن اقول له ماشي، ممكن على مستوى الليفل ده. لكن ما تقوليش كيرلس ديسيز او الاكوايرد بيرفوريتنج ديرماتوزس ده، لا مكانه ولا شكله ولا عد في الليمون. طب لو واحد يقول لي بص بقى بص بقى انا افاجئك، ده ممكن يبقى دارير، ايه رايك؟ ينفع يبقى دارير؟ لا مكانه ولا دي الديرتي وورتي بابيولز ولا الكلام ده، صعب. فالديفرنشال دايجنوزس مش هدفه الرص، مش هدفه الرص. عارف لما توصف بدقه هتلاقي نفسك بتشخص مظبوط، لانك يا تتوه في حاجه يا تتوه في حاجتين جنب بعض كده. في حد قال لك فراينو ديرما، صح؟ ممكن، ممكن المنظر ده يلخبطني مع الفراينو ديرما، ممكن والله، وان كان نادرا في الزمن الحديث ان احنا نشوف فراينو ديرما. على فكره الويبينار النهارده انا في جايزه حضور مجانا للاقصر ديرما، لان فيه هيبقى سؤال واللي هيجاوب عليه على الشات انا هديله حضور ريجستريشن مجانا للاقصر ديرما اللي جاي ان شاء الله ان احيانا الله. شوفوا لحد دلوقتي احنا بنعمل عصف ذهني وبنفكر. طيب بص، كل دي صور، كل دي صور. انتوا معايا ولا وقعتوا مني؟ انا مش هدفي اعقد، بالعكس انا هدفي افلتر الدماغ، نخلي الدماغ في يعني يوني دايركشنال كده، ماشيه في اتجاه مظبوط. طيب بص هنا كده في شويه دراينس، يعني اللي يتفق معايا يقول لي ان في شويه دراينس. طيب بص كده، ده الكرسي بتاع العياده سيبك منه اللي ورا ده خالص، وده الزرع اللي عندي في العياده سيبك منه خالص، ركز في ده. discrete tiny tiny shiny papules وموجوده في الشولدر. طب حلو كده. طيب يبقى ده الكلينيكال ديسكريبشن بقى اللي طلعنا بيه اهو. انا لما فحصت وقعدت افحص واعيد وازيد، the multiple tiny discrete shiny papules disseminated in the trunk, neck and limbs. طيب خليني انا احمد نوح ما شفتش الحاله دي، حلو الكلام، وحد من حضراتكم شاطر جدا، شاطر جدا، شاف الحاله دي بعيد عني I didn't see it، وبعدين رفع سماعه تليفونه وقال لي يا دكتور نوح انا في حاله قدامي ميل و16 years old وبيهرش اتشي شويه، وبعدين عنده multiple tiny discrete shiny papules disseminated in the trunk, neck and limbs. انا هجاوبه هقول له ممكن تبقى كذا، ممكن تبقى كذا، صح كده؟ يبقى توصيفك الدقيق على الاقل، على الاقل لو انت بتكلم السينيور دكتور على التليفون او الكونسلتنت، انت هتخليه think in a direction وتمشي بعيد عن السكك الثانيه. انا بالوصف ده لا يمكن اقول ده كيرلس ديسيز، لا يمكن، صح؟ هو ده كيرلس؟ هو ده الاكيوت او عفوا الاكوايرد بيرفوريتنج ديرماتوزس؟ مستحيل. دوكا بتبقى اكسكورييتد بابيولز وكريتر فورم او سنترال هول كده اللي هو فيه ترانس ابيديرمال اليمينيشن، وموجود على الانترولاترال سيرفيس بتاع الليجز، وفي انتراكتابل اتشنج، وعاده بيجي في الدايابيتس او الرينال فيلير. بس كده. طيب بص بقى الليسته دي: كيراتوزيس بايلاريس، اللايكن نيتيدس، اللايكن سباينولوزس وفي ناس شطار وقالوا، وفي الفراينوديرما في ناس شطار وقالوا، وفي اللايكن سكروفلوزورم، او التي بي او التيوبركلوزس لايكينويدز ده الاسم الثاني بتاعه، او المايكرو بابيولر تيوبركليد ينفع، والإرابتيف زرينكومز. بذمتك مش دي الانتيتيز اللي ممكن تيجي بالتوصيف ده؟ ممكن. يعني لايكن نيتيدس يجي كده، يجي كده قوي، يجي كده جدا خالص. طب كيراتوزس بايلاريز يجي يشبه كده. طب ايه الفرق؟ هو فوليكولار بابيولز، فوليكولار،
يبقى انت السؤال وانت بتسال في الكلينيكال هو ده فوليكولر بابيولز يا دكتور نوح ولا نوت فوليكولر، بقول لك بعين المجرده ما اقدرش، لازم درموسكوب او عدسه مكبره علشان اجابه السؤال ده. لو هي يعني نقدر نقول سولو فوليكولر بابيول، اكيد فكرك هيقول ده كيراتوزس بايلاريس حتى لو ديسيمينيتد ممكن، لكن يبقى كيراتوزس بايلاريس وانتهى الكلام. لكن نون فوليكولر ده يخليك تفكر في حاجه ثانيه زي اللايكنيتيدس. طب والفراينوديرما، اكيد العيان ده هيبقى عنده عشاء ليلي اللي هو نيكتالوبيا او نايت بلايندنس، والعيان ده هيبقى عنده فيري فيري دراي سكين، وهيبقى عنده زيروزس، ويبقى عنده كيراتوماليشيا، وهيبقى عنده اعراض تانية كتير ونادرا لما نشوفه في الزمن الحديث ده. طب لايكن سكروفلوزورم اللي هو المايكرو بابيولار تيوبركليد، ممكن جدا، ممكن خالص، انت لا تجزم ان دي لايكن نيتيدس. طب ممكن تبقى ايرابتيف سرنجومز. طب هجاوبك على السؤال ده بالدرموسكوب، الدرموسكوب هيقول لك يا يا لا. يبقى on clinical background you have the ability to differentiate between these entities, and these entities كلها بتبقى فيها discrete tiny papules. خلاص. طيب this is the dermoscope of my case. دي بقى follicular papules ولا non follicular papules ولا الاثنين مع بعض؟ follicular ونون follicular، والاثنين مع بعض، بس هي مين اللي نون فوليكولر يعني. بس ممكن واحد يقول لي بص ادي الهير فوليكل اهي حواليها بابيول، ماشي يا سيدي، لكن شوف حجم النون فوليكولر بابيوليشن، يبقى ده نون فوليكولر بابيوليشن. يبقى الحاله دي اقدر اقول عليها ده كيراتوزس بايلاريز بالكلينيكال؟ لا طبعا، ده مش كيراتوزس بايلاريز خالص. يبقى بالكلينيكال وبالدرموسكوب او بالعدسه المكبره انا طلعت الكيراتوزس بايلاريس بره الليله. طيب انا لسه مصور الصوره دي حالا دلوقتي حالا قبل وانا بجهز المحاضره، علشان اقول لك ايه بقى، اقول لك البول اند كلاتش. البول اند كلاتش تكنيك، يعني انا الصوره راسمها، جبت غطا الازازه دي قال يعني ده البول وصوابعي ده الكلاتش القابض، علشان اقول لك الباثولوجي بتاع اللايكن نيتيدس اللي لا يمكن تنساه. تمام، في ناس بتسميه الايه، الكلو اند بول ابييرنس. ماشي، ادي البول تمام، وادي الكلو اللي هو ده من هنا وده من هنا. يعني الريتي ريدجز الابيثيليوم بيكستند داون وبينتند كده، وبيبقى البول اوف انفلاماتوري انفلتريت في النص، فعشان كده بنسميها البول اند كلاتش. راحت فين؟ كانت جنبي دلوقتي مش عارف راحت فين. البول اند كلاتش ايه كونفيجوريشن. المنظر ده صعب تلاقيه في حاجه تانية. طيب لما تيجي بقى ايه تكبر الصوره شويه وتيجي تشوف الانفلاماتوري انفلتريت ده، هتلاقيه بالمنظر ده. خلاص، هذا المنظر العجيب اللي هو الليمفو هيستيوسيتك. ساعات في ناس بتتلخبط. بص يا سيدي يا رب، شايف السهم ده؟ دي هيستيوسايت، خليه كبيره تمام اهي. خلاص، يمكن الصبغه هنا مش حلو. شايف دي كل اللي عليه السهم ده بتلاقيها كويبويدال سيلز شويه، واحيانا تبقى واخده الشكل المفلطح زي ده كده. كل دي هيستيوسايتس. امال الليمفوسايتس فين؟ بتبقى داركلي ستيند سيل، والنيوكليوس بتاخد ذا موست فوليوم اوف ذا سيل. دي دي السهم واضح ها؟ كل دي ليمفوسايتس. فعشان كده بنقول ليمفو هيستيوسيتك، يعني ليمفوسايتس وهيستيوسايتس مع بعض عاملين الانفلتريت ده. ولو جيت بصيت هنا كده في البيزل سيل لاير، هتلاقي شويه في هيدروبيك ديجنريشن، شويه اللي هو ابيض كده، الشبابيك المنوره. انا شرحت
قبل كده في الانترفيس ديرماتيتس شويه، وقلنا اللي هو الديرمو ابيديرمال جانكشن شويه في انفلاميشن، والبيزل سيل لاير بتبدا تتنفخ ميه وتتعبى ميه، ويبقى يبقى فيها هيدروبيك ديجنريشن، يبقى ده لايكينيتيدس. تمام. طب تعالج اللايكينيتيدس ازاي؟ تعالجه اهو، دي اللي مكتوب في الكتب. طبعا ما عندناش جايد لاينز لان اللايكينيتيدس ده رير شويه، وبالتالي كل التريتمنت اوبشنز بيزد upon case reports. فعندك التوبيكال ستيرويدز، السيستميك ستيرويدز، الاسيتريتين، السايكلوسبورين لو في الحاله سيفير، الليفامايزول، والفوتوثيرابي. واحيانا بتبقى سيلف ليميتد لو هي هنا وهنا، او في الفليكسورز هنا خلاص سيلف ليميتد. لكن احنا هنا جبنا ليه العلاج؟ لان دي كانت حاله ديسيمينيت، والحاله جت للعياده، فانت محتاج تدي علاج. في الحقيقه انا كان اختياري من كل دول كان الاسيتريتين، لان نقدر نقول السايد افكت بروفايل في ميل 16 years old الى حد ما مقبول ومعقول، والولد بدا يستجيب عليه بشكل جيد. دي كيس نمبر 1. دايما remember, always remember during this lecture tiny small lesions. Case number 2. 16 years old girl presented by itching in her body of gradual onset for 15 months. ده الابر باك بتاعها. حلو اهو. يلا. I need a full clinical description. Don't rush diagnose. اوعى تستعجل التشخيص. على الشات بقى. يا جماعه في ايه؟ اوصفوا يا جماعه، انتوا شايفين ايه؟ skin colored dome shaped papules. حلو. tiny small skin colored papules، وفي شويه rose colored، وفي شويه a little bit erythematous، وفي شويه tanned. يبقى الكالر هنا بيرينج من skin colored لتاند لايه، نقدر نقول ايه a little bit erythematous. خلاص. طب هي فوليكولار ولا نون فوليكولار؟ نجيب المنظر ده الهنا المنطقه دي، ايه رايك؟ دي فوليكولر ولا نون فوليكولر؟ بالعين المجرده قد نتفق قد نختلف. طب بص، الدرموسكوب مش هيضلك ابدا. ده فوليكولر اهو، بابيولز اهو. انا حطيت الدرموسكوب على جلد البنت، وكمان في associated dryness وزيروزس موجود، والشعر اللي بيلف وبيمشي جوه الجلد. ده توصيف دقيق لما يقوله المريض على فكرة. يبقى احنا قدام حالة ايه؟ everyday practice. انا عندي جلد الوزة، الجوز سكين، او الجوز بامبس، او التشيكن بامبس، جلد الوزة كيراتوزس بايلاريس. طب انا جبت منين الثقة دي؟ علشان دي فوليكولار بابيولز موجودة واسوشيتد with dry skin زي ما انتم شايفين، وهنا في فوليكولار كيراتينايزيشن واضح قوي. المشكلة كلها في الفوليكولار كيراتينايزيشن. حلو الكلام. المنظر ده منه تستمد العلاج تريتمنت. هتعالج ازاي الحالة دي؟ خلاص. بس قبل ما نعالج ازاي الحالة دي، بص ده انذر درموسكوبيك بيكتشر الاسوشيتد زيروزس والفوليكولار بابيولز الموجودة، واللي طالع منها الشعراية، علشان كده التريتمنت هتدي ايموليانت. يس، يبقى تريتمنت ده الفيرست لاين اوف تريتمنت. سكندلي كيراتوليتكس، يبقى ايموليانت وكراتوليتكس الاثنين مع بعض. خلاص. وتدي ايه كمان؟ الليزر هير ريموفل ممكن يخلي الحاله ايه افضل شويه، خصوصا لو البنت عندها ثيك هير. مظبوط. علشان تتخلص من الايه المناظر دي. ايمولينت، الفا هيدروكسي اسيدز، البيتا هيدروكسي اسيدز. الالفا هيدروكسي اسيدز اللي هو الجلايكوليك اسيد واللاكتيك اسيد بتركيزات قليله، 6%، 7%، 8%، في الرينج ده.
في فانيشنج كريم او في بادي لوشن. خلاص. البيتا هيدروكسي اسيدز المقصود بها الساليسيليك اسيد. خلاص. ان اوينتمنت بيز تبدا تدهن او تعمل بيلينج بالساليسيليك اسيد. التاكروليماس كمان مكتوب من ضمن الحالات لو في اوفرت انفلاميشن ممكن ندي ستيرويد اوف مودريت بوتنسي توبيكال ستيرويد. ويو كان ريفير تو الليكتشر اوف توبيكال ستيرويدز على اليوتيوب. وممكن في السيفير كيسز ندي الايزوتريتينول. يبقى دي اللاينز اوف تريتمنت للكيراتوزيس بايلاريس which was our second case for today of tiny lesions. يبقى كيراتوزيس بايلاريس كيس نمبر 2 كانت عفوا اللايكن نيتيدس كيس نمبر 1 وكيس نمبر 2 اللي هو الكيراتوزيس بايلاريس. لحد كده مفهوم؟ قدرنا نوصل فكره. انا عايز اوصل فكره، انا مش عايز اوصل الكلام ده موجود في الكتب. الفكره وصلت. اوعى تستعجل التشخيص وحياه ابوك. فكر وشوف. والتايني ليجنز دي ما تهملهاش. حاكم شفنا حاله لايكن نيتيدس ماشي. كيس نمبر 3 20 years old girl presented by asymptomatic lesions mainly in both hands for 10 months. واضحه قوي اهي. خلاص. واضحه جدا كلينيكالي. وده بالدرموسكوب. وهنا بالدرموسكوب. لحد هنا حد يقدر يوصف ويشخص؟ حد يقدر يوصف ويشخص؟ واضحه يا جماعه في ايه؟ ما تخافوش. واضحه جدا. ها الصوره مش واضحه؟ اهو كلينيكال اهي. ايوه. الناس بدات تجاوب قالت لك الله ده زي كيس نمبر 1. هو الراجل ده انت بتستعماني يا هرم؟ الراجل ده بيكرر نفسه ولا ايه؟ يعني واخد بالك؟ ونفس الدرموسكوب اللي هو ديسكريت شايني بابيولز محترمه. فده لايكن نيتيدس. انا مش مختلف معاك، ده لايكن نيتيدس. واكيد انا مش جايب الحاله دي علشان اقول لك ده لايكن نيتيدس، ما هي باينه. خلاص. يبقى الحاله دي تطبيق لحاله نمبر 1. كيس نمبر 1. بس انا فيها حاجه دي. فيها حاجه اللي جيبها بقى. بص لو ركزت في الدرموسكوبي هنا هتلاقي دي وايتش فلات توب وايتش بابيول وجواها براون اندنتيشن كده اهو. خلاص. باينه. ولو شفنا المنظر ده هتلاقي براونش رينج انسايد. بس دقق النظر والنبي. انسايد ذا وايتش بابيولز. انا راسمهم لك اهو. حد شايف اللي انا شايفه ولا ما حدش شايفه؟ الانيميشنز اعتقد مسهله. يعني دي وايتش بابيول. خلاص. وجواها حاجتين بنيتين براونش شادوز اهو. ورسمهم لك في الانيميشن. وهنا تحس ان في شادو بس على هيئه رينج لحد النظر. حاكم على فكره الدرموسكوب ده عايز حد النظر ويقدر يفصل في الالوان شويه. خلاص. وهنا السؤال. واللي هيجاوب على السؤال ده هياخد فري ريجستريشن للاقصر ديرما لانه اكيد هيبقى حد شاطر وقاري. ما دلاله البراونش شادوز؟ ليه البراون شادو ده موجود؟ وده في واقع الباثولوجي اللي احنا لسه عارضينه. وليه موجود وشبه ايه كمان؟ يعني في ايه كده ممكن نشبهه؟ فاللي يجاوب اجابه دقيقه والنبي هنعرفه علشان نديله الفري ريجستريشن النهارده. ويقول لي ليه كده ويشرح كده عشان الريجستريشن ده بفلوس كتير يا جدعان. فيعني حد يقول. لا ميلانين انكونتيننس صعبه شويه. الناس بدات تتكلم كتير. هاجرز ايفون بتقول لك الكلاتش. يعني
يعني ماشي. إن ويكهام إيه بس؟ لأ ما فيش ويكهام هنا. ويكهام إيه؟ يعني أول حد اتكلم مضبوط يمكن هاجر أيفون. هاجر قالت لك الكلاتش. طب تقدري تديني فكرة يا هاجر، الكلاتش ده وضعه إيه؟ جاي منين؟ ليه براون وحلقة؟ والبراون الحلقة ده ممكن يبقى شبه إيه تاني في الجلدية؟ ما علينا. هو أعتقد هاجر هي اللي كسبت معانا الفري ريجستريشن. ابعتي لي بقى على الخاص يا هاجر بياناتك. خلاص، انت معايا على جروب التليجرام اكيد. congratulations، انت كده اول حد قال فكره الكلاتشنج، وقال فكره اللي احنا قلناها في الباثولوجي. يعني الفكره وببساطه ان الدرموسكوب زي ما شرحت لكم في محاضره الانترودكشن اوف درموسكوب، فكره البولارايزد لايت، وانه بيخترق وقدرته على اختراق السطح والارتداد داخل الانسجه، ثم الارتداد الراسي لعين الاكزامينر، فيبدا يشوف الاندرنيث سيرفيس. وبناء عليه في حاله اللايكن نيتيدس احنا عندنا البول اند كلاتش اللي احنا قلنا عليه. فالبول اللي جوه دي لو نزل عليها الدرموسكوب وانعكس تاني لعينك هتبان انه حته بنيه شويه. وعلشان كده البيبر دي جميله قوي، البيبر الهنديه دي فيها يمكن الرسمه اللي احنا عرضناها الصوره بتاعتنا قريبه لدي شويه. عايز يقول لك ان في براون شادوز انسايد ذا شايني وايت بابيول اوف لايكن نيتيدس، وبالتالي البراون شادو ده مور ادد درموسكوبيك فيتشر في اللايكن نيتيدس. والتفسير المنطقي واعتقد الوحيد يعني ان الاوبزرفيشن كمان قال لك ده شبه البيريبايلر ساين في حالات الاندروجينيتيك الوبيشيا. لما لا بفكركم بيها اهو، لما تيجي تشوف حاله اندروجينيتيك الوبيشيا ساعات بتلاقي براون شادو حوالين الهير فوليكل زي ما هو موضح في الصوره، وبيقال ان ده نتيجه الليمفوسيتيك انفلتريشن اللي بيبقى موجود احيانا في حالات الاي جي اي. وبالتالي ده ممكن يبقى له ثيرابيوتيك امبليكيشن، ان العيان ده هياخد مينوكسيديل وتوبيكال ستيرويد كمان at the same time. فهو عايز يقول ان البراونش او البراون شادوز اللي ممكن نشوفها هي انعكاس للليمفوسيتيك انفلتريشن اللي هو موجود في البول اند كلاتش كونفيجوريشن بتاع مثلا اللايكن نيتيدس، وهنا في الهير اللي هو الرينج ساين. فكده هاجر فازت معانا، بس مش عارف بقى هي فازت يعني هي المستحقه الجيده ولا لا. بس والله هو اول حد عيني وقعت عليه، اول حد عيني وقعت عليه. بس هو السؤال، انت يا هاجر يعني ماشي خلاص، انت خدت حلال عليكي، مبروك. مش هنرجع بقى في الكلام. طيب، كيس نمبر 4، التايني ليجنز. دي ليدي جات لي كده 28 سنه وبريزنتد باي توتال اسيمتوماتيك ليجنز في النك بالمنظر ده. خلاص، عايز توصيف، خد صوره اكبر اهو. عايز حد ابن حلال يوصف هو شايف ايه، يوصف هو شايف ايه. ما تستعجلش، ما تستعجلش. هل في دي discrete papules؟ يس، انا شايف discrete papules، tiny discrete papules. فوليكولار ولا نون فوليكولار؟ تقدر تقول بالبق المليان هي نون فوليكولار، يعني واضح قوي انها نون فوليكولار، يعني مش محتاجه عدسه مكبره. طب اللون، ها، slightly erythematous to tanned، بلاش براونش دي، حط كلمه tanned شويه اللي هي تجمع ما بين البراون كلر واليلو كلر، يبقى slightly erythematous to tanned color with a smooth surface، موجودة في النك بس. خلاص، يبقى أنا لما أجي أقول لك multiple discrete babulation أو papules with a smooth surface ranging in color from slight erythema to tanned up to skin colored، لو حبيت تقول يعني أو تجود، موجودة في النك وتوتالي asymptomatic، يبقى ده equal إيه؟ خلاص، انت شخصت بتوصيفك الدقيق، شخصت سيرنجوما. يجي واحد يقول لي انت بتسرح بينا،
سرنجومة ايه؟ انا عايز درموسكوب، انا عايز درموسكوب. حاكم إذ ويمكن أن تكون لايك النيتيدس. هتقول له إزاي ده لايك النيتيدس؟ إحنا قلنا إن هي بتبقى شايني أو وايتش. قال لي لا، أصله في بعض التكست بوك بتقول سلايتلي إريثيميتس، وبتقول ممكن تبقى براونش، وكلامه صدق. فعلا لايك النيتيدس مش بيورلي وايتش بابيولز أو شايني بابيولز، ممكن تاخد المنظر ده. فبالتالي المتنطع هنا يقول لك ده لايك النيتيدس ممكن بلاش. واحد يقول لك لوبس ملياريس ديسيمينيتس فاشياي، ده انا شايف الاريثيما قويه جدا، ده واضح ان ده انفلاماتوري ليجن مش مجرد سرنجوما يعني. فبالتالي اللوبس ملياريس ده ممكن جدا يا دكتور. طيب ماشي. في حد عايز يقول حاجه تاني؟ ممكن واحد يروح بعيدا يقول لك لا، دي eruptive histiocytosis. شوف الكلام. طيب يبقى انت بالاخر عايز درموسكوب، ادي الدرموسكوب. حد شايف حاجه او حد يقدر يفيدنا؟ على فكره يا اخوانا، ده مش شغل اطالس، ده شغل عياده. ده مريض وصورته كلينيكال وصورته بالدرموسكوب واسم العبد الفقير عليها اهو. شغل عياده. وهوريك ان شغل العياده احيانا بيكون احسن من شغل الاطلس. ايه ده؟ إيه اللي احنا شايفينه ده؟ وصف، خلي عينك توصف. انت شايف في ناس بتقول لك يلوش، ناس عايزه تجمع اهو. في ناس تقول لك بلاد فيزلز، والله والله شطار، وحياة ربنا شطار. بس هو واضح ان في ريتيكولار بيجمنتيشن باين جدا اهو. وفي شويه واحد يقول لي ده في تلانجكتيزيا يا عم، وفي ريتيكولار تلانجكتيزيا شويه. في واحد يقول لي في يلوش سبوتس وفي هايبو بيجمنتد سبوتس. انا عمال اشاور عليها بالسهم واتعشى من السهم يبقى واضح. يبقى في يلوش او هايبو بيجمنتد سبوتس، وفي ريتيكولار بيجمنتيشن، وفي تيلانجكتيزيا. ده اللي نقدر نقوله وباين باين بعيني. تخيل يا مؤمن انه عاده هو ده الدرموسكوبيك فيتشرز بتاعه سرنجوما. يعني انا كاحمد نوح والله لا يعني لا اخفيك سرا، انا ما كنتش اعرف يعني ايه درموسكوبيك فيتشرز بتاعه سرنجوما دي خالص. انا بعرفها بالشبه، ببص كده السرنجوما بتبقى شبه كده من كتر ما شفت. لما رجعت للليترتشر لقيتهم كاتبين تيبيكال اللي انا بشوفه. تيبيكال الصوره دي، هوريك صوره الليترتشر عامله ازاي. الصوره دي اوضح جدا. يعني ريتيكولار بيجمنتيشن اهو، وشويه تلانجكتيزيا لو عينك دقيقه في الجزء ده باين قوي، وهتلاقي في الجزء ده باين شويه. وبعدين اليلويش سبوتس والهايبو بيجمنتد سبوتس، او بيسموها المالتي فوكال هايبو بيجمنتيشن. بص البيبر الرائعه دي، وهو عمل سمري شويه للدرموسكوبيك فيتشرز، وده الشغل بتاعه حلو مش وحش. يعني ادي ريتيكولار بيجمنتيشن هنا اهو، وهنا اهو، وفي تلانجكتيزي. بس بذمتك المنظر بتاع حالتنا النهارده مش اوضح وجايب كله في ليجن واحد؟ واضح جدا. يبقى هي الفكره في دراسه الدرماتولوجي مش انك تعلم كل شيء، بس انك تتقن صنعتك وكشفك على المريض وتخليك دقيق. بس بعدين تراجع هتلاقي مكتوب. ما اصلا ما فيش اختراعات يعني، هي مش اختراعات. فده المكتوب. يبقى انت استفدت النهارده في المحاضره بتاعتي دي درموسكوبيك فيتشرز اوف سرنجوما. لو واحد كده متنطع حب يسالك السؤال ده او يشوف مدى قدرتك، اديك اهو ريتيكولار بيجمنتيشن، وفي الريتيكولار تلانجكتيزيا برضو بتبقى معاها، والمالتي فوكال هايبو بيجمنتد او يلوش سبوتس. خلصنا. حلو كده، حلو جدا. كيس نمبر 5. يبقى احنا عرضنا النهارده ايه؟ 4 حالات. لايك النيتيدس، كيراتوزس بايلاريز، لايك النيتيدس اجين علشان اعلمكم البراونش اندنتيشنز او البراونش شالوز اللي موجوده انسايد. ورابع حاله كانت ايه؟ سرنجومز، ايرابتيف سرنجومز. حلو كده، حلو جدا. طيب الحاله الخامسه، يا ترى ايه؟ يا ترى هتبقى ايه دي؟ 19 years old man presented by itchy lesions mainly in his forearms for 3 months. حد شايف حاجه؟ ما حدش شايف حاجه. طيب نكبر شويه. دي الصوره كبيره شويه. هي دي
tiny discrete babules؟ نعم. طب هي discrete ولا بتكوalesce together؟ ده سؤال كلينيكال، حد يجاوب. هي هتدنها discrete ولا بتتجمع مع بعض علشان تعمل حاجة أكبر؟ طبعا بتتجمع مع بعض. ادي الديسكريت اهو، وادي الكواليسنس في المنطقة دي. يبقى انت از كلينيشن لما تيجي تشوف تايني ديسكريت بابيول، والنبي خلي بالك شوفها بتتجمع مع بعض بتكواليس توجذر، لكن ده ممكن يوديك في سكك او نوت كواليس توجذر، بتدنها لوحدها. فدي بتكواليس توجذر واتشي وجايه بسرعه وجايه بالشكل ده وفي الفور ارم بتاع الولد، يبقى ممكن يبقى ده ايه؟ ممكن ده يبقى ايه؟ حد يحط كلينيكال بقى، خلاص انا حليتها كده تقريبا. فلات توب شايني اريثيميتاس اتشي بابيولز موجوده، خلصت. لايكن طبعا، لايكن جدا، لايكن قوي خالص والله. مش لازم تلاقي اللايكن الكبير عشان تلاقي تسميه لايكن. طيب يجي واحد يقول لي لا، بقول لك ايه، ده مش لايكن خالص، ده مش لايكن خالص. انا هقول لك ان ده مثلا سورايسيس او دراج كرابشن او اي حاجه. هقول لك طيب الدرموسكوب، بيني وبينك ايه الدرموسكوب؟ ادي الدرموسكوب، خلاص. ده درموسكوب الحاله اللي فاتت دي، مش بوفق انا صور على بعض، لا ده هو ده بتاع ده. انت شايف ايه في الدرموسكوب؟ اللي شاف حاجه يقول. ويك هامسترايا، شاطر. ويك هامسترايا ده باينه جدا اهي، كل اليلوش والوايتش، كل اللي انا بشاور عليه ده كل ده ويك هامستراي. وايه تاني؟ وفاسكولار دوتس موجوده، وفايوليشس باك جراوند، اريثيميتاس باك جراوند. بس خلاص انت مش عايز حاجه تاني. لما بتلاقي الفاسكولار دوتس كتيره يبقى تعرف ان ده حاجه كده اكيوت، يعني لايكن سريع، الديفلوبمنت بتاعه سريع، ده لسه الفاسكولاريتي عاليه فيه شويه، يبقى ده لايكن. يبقى الدرموسكوب هنا بذمتك الحاله دي محتاجه باثولوجي؟ انا اقول لك لا، انا اقول لك تو ذيس ليفل لا، ما انتش محتاج باثولوجي خلاص. الدرموسكوب هنا كافي ووافي، خلاص. يبقى دي حاله لايكن، بس مش لايكن العادي اللي انت بتشوفه ده، لايكن صغنن كده وجاي بتايني بابيولز. بس الفكره انه بيكون اليس توجذر، خلاص. خلي بالك عنده القابليه انه يخش في بعضه ويعمل احيانا بليكس كبيره كمان. وده الدرموسكوب. في محاضره على اليوتيوب انا عامل فيها الفيتشرز بتاعه الدرموسكوبي بتاعه اللايكن كامله، ارجعوا لها، ممكن ترجعوا لها في اي وقت. ده شاب تاني خالص، وانا بحضر المحاضره كده، والحاله دي انا كنت عرضتها من في الكورسز بتاعه الان تي اي في القاهره، البالم اند سول ديرماتوزيز اللي انت تخون الذاكره، وحطيت الحاله دي وناس كتير اتلخبطوا فيها. دي كانت بس كنت عرضتها طبعا بالدرموسكوبي وبكل حاجه. فده لايكن، والولد 8 weeks after treatment بقى اتحسن. بس الجزء ده كان part from generalized، يعني كان جاي في ايده وبطنه وصدره، كان متبهدل الولد ده. الولد ده اخد نارو باند واخد اسيتريتين، اتحسن بقى بالمنظر ده. كيس نمبر 6، دي بنوته 8 years old girl وبتشتكي من itching في الترانك والابر واللور limbs. والبنت كانت بقى في الشتاء ولابسه كتير كده، فيعني ده اللي عرفت اصوره لكم يعني. تمام. لايك النيتدس، بص الناس بترش دايجنوزس، والله ما في فايده، اوعى تستعجل التشخيص، اوعى. طيب هنا الناس بقى ذكيه، قالت لك ده بص، ده هو بيتك على حته بتكو اليستو جذر او بيحصل كونفلونس ولا لا. من الاول قالوا لك ده بتكونفلونت مع بعضها. طب نشوف صور تانية، ايه رايكم في دي؟ بابيولز، بص ده البرايمري ليجن اهو بتاعك بابيول، والبابيول دي بتكو اليستو جذر علشان تعمل بليك، خلاص.
يمكن المنظر هنا البابيولز بعيدة عن بعض شوية، هنا عملت بليك، هنا عملت لارجر بليك، بس واضح البابيوليشن لسه فيها. خلاص. الفريكشن لايكنويد درماتيتس ده لو هنا، لكن انا في الهيستوري قلت لك ده في الترانك واللور والابر ليمب. طب ايه رايك في ده؟ ده ايه ده؟ ممكن ده كوبنر، يعني ممكن ده كوبنرايزد فينومينون ميبي. ليه؟ لان هي بتبقى بابيولز وعلى لينير كونفيجوريشن، فممكن كوبنرايزيشن ده ممكن. يبقى انت بدات تفكر في امراض فيها كوبنرايزيشن وطفله وبابيولز وبتتحول لكده. لحد اللحظه دي انا اقول لك المرض ده اسمه ايه؟ هل ده بي ار بي؟ قوي جدا خالص، ممكن، ممكن جدا. وعلى فكره ده الفيرست بوسيبيليتي اللي جت في دماغي، ده بي ار بي اللي هو البتريزس روبرابيلاريس، ولا سورايسيس ممكن، ولا اتوبي واكزيما، خصوصا ان انا حاطط لك في الهيستوري انه بت اتش ذس راش اتش. ايه النكست ستيب اللي نعملها؟ ما هو لحد اللحظه دي احنا هنختلف، اللي يقول لك اتوبي، واللي يقول لك بي ار بي، واللي يقول لك سورايسيس. فلازم يو هاف تو يوز يور تولز. فاكيد اكيد احنا محتاجين ايه؟ بصوره تانية علشان تشوفها من كذا زاويه. حاكم المرض تشوفه من زاويه احيانا تقول عليه حاجه، من زاويه تانية تقول عليه حاجه تانية. هنا واضح ان في بليكس بقى، يعني البليكس بدات تبقى ويل استابليشد شويه. This is dermoscopy of such girl. بالدرموسكوبي ده نقول ايه او نفكر في ايه؟ في فاسكولار دوتس واضحه جدا، واضح ان في هوموجينس ديستريبيوشن ليها، صح؟ واضح ان الهير فوليكلز طالعه سليمه كويسه، ومفيش نيبنج حواليها ولا سكيلينج ولا حاجه. يعني السكيلز الخفيفه دي مش قضيه، لكن شايف انت كل دي فاسكولار دوتس وموجوده وهوموجينس، نيرلي هوموجينس ان ديستريبيوشن. فانت كده more in favor of psoriasis. مش على فكره الدرماسكوبي هنا does not preclude 100% eczema او اتوبي، لكن بيفيفر السورايسيس. بيفيفر يعني I cannot swear 100% ان هي سورايسيس، لكن ده more favorable. السورايسيس هنا more favorable. طب بص كده، اظن واضحه قوي. يمكن المنظر ده اكتر بتاع سورايسيس. يا خبر ابيض، سورايسيس وبادئه ببابيولز وتايني بابيولز. ازاي؟ يعني ازاي بادئه بتايني بابيولز؟ هو ممكن السورايسيس يبتدي كده؟ ايوه، حضرتك في حاجه اسمها فوليكولر سورايسيس. على فكره our case is not follicular psoriasis خالص خالص، بس عشان ما حدش يتلخبط. لكن انا جايبها علشان ابني علم مع حضرتك في حاجه اسمها فوليكولار سورايسيس. هو بيبتدي بفوليكولار بابيولز بس وممكن يتطور لسورايسيس فالجاريس وممكن لا. وعلى كده هو فورجيتن انتيتي. وعلشان كده جبت لك البيبر دي، عجبني اسمها، عجبني اسمها. بص الفوليكولار سورايسيس عامل ازاي؟ فوليكولار بابيولز عاديه جدا، اريثيماتس فوليكولار بابيولز واضحه قوي في المنظر ده. تخيل رجل الراجل ده عامله ازاي. ده مش سورايسيس يعني بالمعنى اللي انت تعرفه او الفالجاريس، بص كلها فوليكولار بابيولز. فالفوليكولار سورايسيس له تو مين سب تايبس. بيجي في الادلت تايب بالمنظر ده زي ما انتم شايفين، وبتبقى فوليكولار بابيولز، واحيانا بنقعد نلخبطها مع بويلز او مع حتى بي ار بي او مع حاجه. وبتيجي في الاطفال وبنشوفها، وممكن تبتدي كفوليكولار بابيول ونلخبطها مع البي ار بي، وما تبقاش انت عارف ده سورايسيس ولا بي ار بي. ما تبقاش عارف. فاكرين محاضره الويبينار اللي فات قلت لكم انا بقيت اشوف حالات الصدفيه دلوقتي اعمل ايه؟ اتنح، اقف وما استعجلش التشخيص، وابص كويس واجيب درموسكوب، واحيانا اعمل باثولوجي. الكلام ده قلته الويبينار اللي فات.
فالحالة دي تصديقا عليه. خلاص، نبص للحالة تاني مع بعض. نبص للحالة تاني مع بعض. دي طفلة 6 سنين جايب المنظر ده. خلاص، بص، أول يعني نقدر نقول تيك هوم مسج أو كلو، حتة الكواليسنس من أو الكونفلونس من عدمها. فهنا بابيول وبتلحم مع بعض بتعمل لارجر بليك. بص الكوبنرايزيشن، وده يمشي مع الاثنين بي ار بي او سورايسيس عادي يعني. بس الكالر ده والدرموسكوبي ده يفيفر السورايسيس، يفيفر نوت كونفيرم، يفيفر. خلاص كده، يبقى الحاله دي هتفيفر الايه؟ السورايسيس، لان البي ار بي الكالر بيبقى ايه؟ اورنج كالريشن. خلاص، اورنج ديسكالريشن او كالريشن، مش ده سلايتلي اريثيميتس. والسكيلينج بدا يتكون شويه هنا اهو. لو عينك دقيقه هتبدا تشوف. والدرموسكوب في الفاسكولار دوتس وهيموجينسلي ديستريبيوتد، فالكلام ده هيبقى فيفر الايه؟ السورايسيس. لكن الحاله دي عايزه ايه؟ عايزه باثولوجي، وخدت لها باثولوجي، بس للاسف ما كانش عندي الوقت ان انا اصور السلايد واطلعه واعرضه على حضراتكم. ده السورايسيس، يبقى الحاله دي سورايسيس بس جايه لك بدري. فارجوك اوعى تشخصها على انها حاجه كده ولا كده، خلي بالك. وبناء على الكلام ده انا بس حبيت اذكرك بحاجه اسمها فوليكولار سورايسيس للتذكره. مش معناه ان الحاله دي فوليكولار سورايسيس، لا، هي سورايسيس عاديه جدا بس جايه ايرلي، انت شفتها بدري. والفوليكولار سورايسيس بيجي اوف تو مين سب تايبس، ممكن يجي في الادلت، ممكن يجي في الاطفال. ولما بيتشاف الباثولوجي بتاعه بتلاقي الفوليكولار بلاج في الدايليتد انفانديبولم. شايفين الانفانديبولم بتاع الهير فوليكل واسع جدا ومليان كيراتين. تبص هنا، ده ستراتم كورنيوم وده ستراتم سباينوزوم على طول. يعني الى حد ما في هايبوجرانيولوزس في مناطق معينه. في جرانيولار لير هنا اهي شويه، بس في مناطق تانية كتير بدأت تفقد الجرانيولار سيل لير. وفي البابيلا دايلاتيشن شويه، وفيها الانفلاماتوري انفلتريت. فيعني الباثولوجي بتاعها بيبقى واضح للدرماتو باثولوجيست. المحاضره النهارده كان فيها حاجه ظريفه عشان الناس اللي يعني لسه داخلين معانا، او التيك هوم مسج. اولا التايني ليجنز does not mean neglection. اوعى تهملها رجاء. التايني ليجنز بص عليها بعنايه وافحصها كويس، ودونت رش دايجنوزس في الحوارات دي. طيب، ودايما بص being small isn't so bad after all. القصه دي بتحكي على طفله صغيره قصيره كانت خايفه تدخل المدرسه علشان لا يحصل عليها تنمر، فمامتها بدأت تقول لها مميزات القصيرين علشان تحب نفسها. وبالتالي احنا عرضنا حالات النهارده، عرضنا 6 حالات: لايكن نيتيدس وكيراتوزس بايلاريز، وعرضنا لايكن نيتيدس تاني حاله تانيه، وعرضنا سورايسز وقد ايه بيبتدي بتايني بابيولز، وعرضنا اللايكن وممكن يبتدي بتايني بابيولز. يعني هي سيت اوف كيسز او سيريز من الكيسز اللي بتبتدي بتايني ليجنز. وعرضنا السرنجوما كمان، وقلنا كمان الدرموسكوبيك فيتشرز بتاعت السرنجوما النهارده، وقلنا الريتيكولار بيجمنتيشن والريتيكولار بلاد فيزل كونفيجريشن او تلانجكتيزيا، والمالتي فوكال هايبوبيجمنتيشن لمن يريد ان يمارس ويشوف السرنجوما بال ايه، قولوا معايا، بالدرموسكوب. انا بشكركم شكرا جزيلا، والدكتوره هاجر اللي فازت النهارده معانا بالفري ريجستريشن ابعتي لي على التليجرام بيانات حضرتك. شكرا جزيلا، اشوفكم على خير الاثنين القادم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.